من لا يشكر الناس لا يشكر الله. لهذا شكرا لكل الذين وقفوا معنا وقت ضيقنا وحاجتنا. شكرا لكل الذين ساندونا بدون منية ولا شروط ولا مقابل. شكرا لكل الذين كان بوسعهم أن يؤذونا ولم يفعلوا. شكرا للذين تحسسوا كلماتهم قبل أن تخرج من أفواههم فيجرحونا أو بها يؤذونا. شكرا للذين شاهدونا نخطئ ونكبو فلم يكملوا علينا أو يسقطونا. شكرا لكل من يحبون كما نحن ويصدقون دون أن نحلف ويسانديننا دون أن نطلب. كلمة شكرا لا تكفيكم، وأنتم بالأساس لا ولم ولن تطلبوها. شكرا.